بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك يا سيدي يا حبيب الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا سے پہلے فاتحہ. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں. آنکھیں بند کر کے سارے دعا پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد صلاة و سلاما تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها من جمیع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الذنوب والأمراض والفتن والشرور وتطهرنا بها من جميع الذنوب والأمراض والفتن والشرور والآفات والبليات والسيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وفي الممات وبعد الممات. إنك سريع سميع قريب مجيب الدعوات. إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. بحق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک واہل بیتک یا سیدی یا حبیب اللہ. اللہم صل علی وجہ سیدنا محمد فی الوجوہ. اللہم صل علی نفس سیدنا محمد فی النفوس. اللہم صل علی قلب سیدنا محمد فی القلوب. اللہم صل علی جسد سیدنا محمد فی الاجساد. اللہم صل علی روح سیدنا محمد فی الارواح.
اللهم صل على سر سيدنا محمد في الأسرار. اللهم صل على نور سيدنا محمد في الأنوار. اللهم صل على قبر سيدنا محمد في القبور. اللهم صل على سمع سيدنا محمد في الأسماع. اللهم صل على بصر سيدنا محمد في الأبصار. اللهم صل على موقف سيدنا محمد في المواقف. اللهم صل على مشهد سيدنا محمد في المشاهد. اللهم صل على حركة سيدنا محمد في الحركات. اللهم صل على سكون سيدنا محمد في السكنات. اللهم صل على قعود سيدنا محمد في القعودات. اللهم صل على قيام سيدنا محمد في القيامات. اللهم صل على كلام سيدنا محمد في الكلمات. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي العربي القرشي الهاشمي الأبتحي التهامي المكي المدني عبدك ورسولك وحبيبك السيد الصفي الكامل الفاتح الخاتم الواصل صاحب الصفا والمروة والمشعر الحرام صاحب المقام المحمود وصاحب الحوض المورود صاحب الشفاعة الكبرى وصاحب الوسيلة العظمى صاحب المكانة العليا وصاحب المنزلة الزلفى وصاحب قاب قوسين أو أدنى السابق للخلق نوره والرحمة للعالمين ظهوره صاحب لسان القدم ومنبع الحكم والعلم مظهر سر الجود مظهر سر الوجود معدن الإحسان والجود حبيب الرب المعبود النور البهي الدر النقي المصباح القوي العريش السقي خاتم النبيين رحمة للعالمين حبيب رب السماوات والسبع والأرضين غياث الموجودات وشفيع الخلائق أجمعين وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وأهل بيته وذرياته وأصهاره وأنصاره وأشيائه وأتباعه صلاة طيبة مباركة باقية وسلاما مستمر الدوام على مر الليالي والأيام يا ذا الجلال والإكرام بحق بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وبحق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. وبحق بسم الله الرحمن الرحيم إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وبحق بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. وبحق بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم بحق بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر
وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ وَبِحَقِّ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَوَضَعْنَا وَبِحَقِّ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ اللهم متعنا برؤية حبيبك النبي المصطفى واستعملنا بدننا على خدمته وثبت قلوبنا على محبته ووفق أرواحنا من نسبته وحقق أسرارنا في حضرته وانفعنا من معرفته واسقنا من بكاسة كاسته ولذذنا بزيارته اللهم لذذنا بزيارته اللهم لذذنا بزيارته واحينا على خدمته وعلى سنته وتوفنا على شفاعته وعلى ملته واحشرنا في حزبه وزمرته آمين يا رب العالمين بحق بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادى ربه نداء خفیا قال رب انی وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربك شقيا ولم أكن بدعائك رب شقيا ولم أكن بدعاء ربك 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 شقيا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك وأهل بيتك يا سيدي يا حبيب الله وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.